نرشح المنتخب الفرنسي انه اقوى من المنتخب المغرب في كل الخطوط وحتى في التوازن. شعر انه المنتخب المغرب ما عندوش توازن كبير في الخطوط الثلاث، عكس المنتخب الفرنسي اللي قوي جدا كمنظومة، ك bloc قوي جدا سواء في الناحية الهجومية او في الناحية الدفاعية. نصف نهائي مونديال هو انه لما تشوف لاعبين منتخب فرنسا فوزي موسوني متعودين، ils ont pas de problème de ne pas toucher trop le ballon، يعني ما عندهمش مشكل انهم ما يلمسوش كثير الكره، ماهمش متعودين في المنتخب الفرنسي bloc médium ولا bloc bas patients يستناو يلعبوا الهجمات المرتده، بينما في الجانب المقابل المنتخب المغربي لاعبيه كلهم يحبوا يلمسوا الكره. منتخب فرنسي ولا كتفوز باللقاء. المنتخب الفرنسي اليوم يروحوا باش يلعبوا النهائي، اظن باللي المنتخب الفرنسي بهذه التركيبة البشرية تاع هاد les joueurs c'est parmi les meilleures équipes. نظن انه منتخب فرنسا هو اللي راح يستحوذ على الكره. لما تشاهد المنتخب الفرنسي تشعر انه منتخب قوي جدا. حبيت منتخب فرنسي تفوز ضد المغرب، النتائج في صالحه.